السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو دوت هكمل ملخص الموسم الاول من انمي نجوم العمالقة. كنت سبق وعملت ملخص اول 13 حلقة، وهتلاقي الرابط بتاعهم في الوصف او الاي اللي فوق دي. ويلا قبل ما نبدأ انزل حط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس. كنا وقفنا في الفيديو اللي فات ان ايرين فاق لقى نفسه مقبوض عليه من الشرطة العسكرية، وقدامه القائد ايروين وليفاي. وايروين بيقول له سمعت ان في سر خطير عن العمالقة في قبو البيت عندكم. قال له اه. ليفاي قال له طيب وناوي تعمل ايه؟ قال له عاوز انضم لقوات الاستكشاف واقتل اكبر عدد من العمالقة. قال له خلصانه يا زميلي، انا من دلوقتي هبقى مسؤول عنك، بس لو حسيت انك هتخن او هتتجنن هطير لك رقبتك. وبعدها انتشرت الاخبار انه في عملاق بيساعد البشر وسد الفتحه اللي في سور روس، وانه منقذ البشريه. الشرطه العسكريه كانت عاوزه تتخلص من ايرين علشان خايفين لحسن يستخدموه قوات الاستكشاف في الانقلاب على المنطقه الداخليه. ولان القوات كانت خايفه من ايرين قرروا يحاكموه ويقرروا اذا كان هو مفيد ولا خطر على البشريه. الشرطة العسكرية كانوا عايزين يدرسوا جسد ايرين وبعدها يتخلصوا منه بأقرب وقت، والكنيسة كانت عايزة تقتله. وكتائب الاستكشاف قالت انهم هيقبلوا ايرين في الفرقة ويستخدموا قوة العملاق علشان يسدوا سور ماريا. واعترضت الشرطة العسكرية بحجة انه اول ما تحول فقد السيطرة وكان هيقتل ميكاسا. شهدت ميكاسا انه انقذها مرتين وهو متحول لعملاق قبل كده، وقالوا انها قالت كده بسبب انه انقذها وهم صغيرين. ممكن تكون هي كمان وحش ولازم نشرحها. وايرين يسمع كده ويسكت؟ لا طبعا، راح هاجع عليهم ونزل فيهم شتيمة. قام ليفاي رن علقة من كتر الضرب خلى الشرطة العسكرية هما اللي يدافعوا عنه. وفي النهاية وافق القاضي على خطة استعادة سور ماريا وإنه ليفاي يكون مسؤول عنه. وراحوا المقر القديم لقوات الاستكشاف ونضفوه. بعدها جت هانجي لإيرين علشان يساعدها في تجاربها على العمالقة اللي مسكوهم وقت سد فتحة سور روس، واكتشفت إنهم ما بيقدروش يتواصلوا وإن نشاطهم بيقل في الليل، وإنهم ما بيحتاجوش ياكلوا ولا يشربوا ولا يتنفسوا، ولكن يبقوا تحت إشعاع الشمس بس، وإنهم ما بيحسوش بالألم خالص، وإن جسمهم خفيف بالنسبة لحجمهم. فضلت تحكي لإيرين عن تجاربها على العمالقة. في اليوم التاني اتقتل العملاقين اللي كانت هانجي بتعمل عليهم التجارب، وعرفوا إن اللي قتلهم من الجنود، وبدأوا يفحصوا التروس بتاعتهم ولكن ما اكتشفوش مين الفاعل. وبعدها وفي يوم التجنيد قرر صحاب إيرين إنهم ينضموا لقوات الاستكشاف. بدأوا في دراسة تشكيلات قوات الاستكشاف اللي هي عبارة عن رادار بشري لمعرفة أماكن العمالقة ويتجنبوها. وبعدها راحوا المقر وقابلوا إيرين هناك. تاني يوم بدأت العملية عشان يعرفوا أسرار العمالقة، وكانت طريقة التواصل بين القوات عن طريق إشارات الدخان. الإشارة الحمراء معناها في عملاق، والإشارة الخضراء معناها تغيير المسار، والإشارة السوداء معناها إن في عملاق غير طبيعي ولازم يقضوا عليه. وبعد لما قضوا عليه ظهر عملاق تاني أنثى وكان سريع جدا، وكان باين إنه عملاق ذكي. وارمن اكتشف انه مش مجرد عملاق غير طبيعي وانه جواه انسان زي ايرين. وحاول ارمن وجان وراينر يعطلوها علشان لو راحت للمكان اللي فيه قائد القوات هتتعطل التشكيلة ويموتوا كلهم. واكتشف ارمن انها بتدور على ايرين وحاولوا يهاجموها وكانت هتقتل ارمن وراينر، وهرب راينر من ايديها بصعوبة. ولكن بعدها راحت ناحية المكان اللي فيه ايرين وبدأت تبيد في الفرق واحدة بعد التانية. وراحوا المنطقة فيها اشجار ضخمة علشان يبدأوا الهجوم المضاد على عملاق الانثى. بدأوا يتمركزوا فوق الشجر. وصلت العملاق لمكان إيرين وكان هيتحول، ولكن منعوا ليفاي وقال له اجري بأسرع ما يمكن. وبعدها ضربوا أسهم لتثبيت العملاق علشان يعرفوا مين اللي جوه العملاق. وفي اللحظة اللي بيهجموا فيها حولت إيديها لكريستال وانكسرت السيوف. وفجأة صرخت العملاق وبدأ كل العمالقة يجروا ناحيتها، بدأوا يهجموا عليها وكلوها. والقائد إيرين اكتشف إن الشخص اللي كان جوه العملاق لسه عايش، وأمر الكل بالانسحاب. وفعلا بدأ الكل ينسحب. وفي اللحظة دي الشخص دوت بدأ يهجم على مجموعة إيرين وقتلت واحد منهم وتحولت لعملاق تاني. ولكن المجموعة خلت الأولوية لهروب إيرين وهجموا عليها وقطعوا عينيها وعضلات إيدها، وكانوا خلاص هيقضوا عليها، ولكنها جددت عينيها في اللحظة الأخيرة وقضت عليهم واحد ورا التاني. وإيرين لما شاف كده اتجنن وتحول بسرعة لعملاق وهجم عليها وضربها. ولكن أول لما جددت عملت معاه الغلط وهبدته رجل طيرت له نص وشه، وكلت إيرين وجريت. وهجمت عليها ميكيسا ولكنها جريت. وفي الوقت ده جه ليفاي وهجم على العملاقة وعمل قتال أسطوري وقدر انه ياخد ايرين من بقها وهرب. وتراجعوا لسور روس تاني وكان غضب الناس عليهم شديد بسبب الجنود اللي ماتوا. بعدها تم استدعاء ايرين وقادة فرقة الاستكشاف للعاصمة. واكتشف ارمن هوية العملاق وقال للقائد ايرين وعملوا خطة عشان يمسكوها. وراح ارمن لاني وقال لها عاوزك تساعدينا اننا نهرب ايرين، ووافقت. كانوا عايزين يستدرجوها النفق تحت الارض علشان ما تقدرش تحول لعملاق، ولكنها اكتشفت الخطة دي ومرضتش تنزل معاهم وتحولت بسرعة لعملاق. وهرب ايرين النفق، بدأت تهدم النفق عليهم. وهرب ارمن وكاسا وقع النفق على ايرين
وهو ما كانش عارف يتحول لعملاق، واستدرج أرمن العملاق لفخ فرقة الاستكشاف، ولكن العملاقة قدرت تهرب، وقدر إيرين أخيرا إنه يتحول، وبدأت المعركة ما بين إيرين وآني. كانت آني بتحاول تهرب بأي طريقة، وحاولت تتسلق السور، ولكن ميكاسا قطعت إيدها وهجم عليها إيرين وكان هياكلها، ولكن ليفاي وقفه، وتحولت آني لكريستالة، ومهما حاولوا يدمروا الكريستالة ويخرجوها بيفشلوا. بدأوا في استجواب القائد إيرين علشان الوفيات اللي حصلت بسبب العملية، وفي الآخر معرفوش أي حاجة عن العمالقة برضه، واتكلفت كتائب الاستكشاف بحبس آني. وبكده يبقى انتهينا من الموسم الأول من أنمي هجوم العمالقة. ما تنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناة. مع السلامة.